هذه الليلة تفتح أبواب السماء، وينساب نور الرحمة من فوق السحاب، وتنزل الملائكة صفا بعد صف، تبشر القلوب بسلام وثواب. بصحف الرحمة وأجنحة النور، يمشون في أرض الله بسكون وحب، يمسحون الدمع عن وجوه التائبين، ويكتبون الدعاء في صحائف القرب، حتى الريح تصلي في سكون الليالي، وتسبح الأشجار مع النجوم العوالي، وتتلاشى الذنوب كالظلال إذا جاء النور، فتزهر الأرواح في روضات السلام. ليلة القدر يا نور الزمان، فيك يسمو دعائي ورجائي، يا ليلة الرحمة والسلام، فيك يغفر ربي كل آثامي. ليلة القدر يا فجر الهدى، فيك يلقى القلب نور الرضا، يا ليلة الخير والبركات، فيك تحيا القلب الخاشع عرشا من نور، تزرع فيه الإيمان والمحبة، وتجري فيه أنهار الرجاء، وتسكن سكينة الرب والرحمة. ففي هذه الليلة ترى الروح طريقها نحو خلود من نور وحرية، وترتفع الدعاءات إلى السماء، كأنها طيور الفجر في سماوية، فدعاء واحد قد يغير القدر، ودمعة صادقة تفتح باب الأمل، في ليلة القدر المباركة تكتب أحلام القلوب في السجل. ليلة القدر يا نور السماء،
خير من 1000 شهر. فيك يبلغ القلب أسمى المدى. يا نور ربي في الدجى، أجعل دعاء